السلام عليكم chers élèves نتمنى أنكم تكونوا بصحة جيدة. أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الثانية بكالوريا. دونك إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نحددوا الطابلو دو فارياسيون إلا كانت عندنا لا ديريفي دين فونكسيون أو بيان إلا عندنا لا فونكسيون ديريفي. دونك الله يرضي عليكم، كاين واحد الحاجه مهمه وتلاهم تلقاو فيها مشاكل. تتكون عنده لا فونكسيون ديريفي هو لقاه، يعني اف بريم دو اكس باغ اكزومبل لقاها شنو تتساوي، ولكن باش يستنتج منها طابلو دو فارياسيون كيلقى صعوبات. حنا ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاولوا نناقشوا واحد المجموعه ديال الحالات باش ان شاء الله المشكل ما يبقاش. داكوغ، دونك في هذه الامثله اللي غادي نعطي لا فونكسيون ديريفي شنو تتساوي، ومنها نحاولوا نخرجوا طابلو دو فارياسيون. داكوغ، نتاع طابلو دو فارياسيون يعني نشوفوا الفونكسيون فين بلاصه في كرواسون ديكرواسون، تقدر تكون كرواسون، تقدر تكون غير ديكرواسون سور دومين دو ديفينيسيون، تقدر تكون تتفاري لا مونوتوني ديالها يعني كرواسون في واحد دي انترفال و ديكرواسون في دوطخ انترفال. هادشي غادي نشوفو ان شاء الله. دونك بروميير اكزومبل 1. نفترض مثلا عندنا واحد فونكسيون دومين دو ديفينيسيون ديالها هو ار كيلكو سوا اكس ابارتيان ار، وعندي مثلا اف بريم دو اكس لقيتها كتساوي موان 3 اكس بلس 6 باغ اكزومبل. داكوغ، بغيت درت لا ديريفي ديال الفونكسيون لقيتها كتساوي هاد الماتش. بغيت انا طابلو دو فارياسيون ديال هاد الفونكسيون. دونك شنو غندير؟ كنمشي اول حاجه كنمشي لا فونكسيون انا ديجا حسبت مثلا اف بريم دو اكس عارف شنو تتساوي. كنمشي نشوف اف بريم دو اكس فين تتسانيولا باش نعرفها فين تتنادم. نمشي ندير اف بريم دو اكس ايكال 0 نحل هاد المعادله. اش تولي موان 3 اكس بلس 6 ايكال 0. الا حلينا مزيان هادي غادي نلقاو موان 6 سور موان 3 نلقاو 2. دونك كلشي تيعرف يحل هاد ليكواسيون، دونك كنعطي ديريكتومون الريزولتا. لقيت 2 تري بيان. انا اف بريم دو اكس لقيتها شنو تتساوي واحد البينوم هو واحد الفونكسيون بولينوميال دو بروميير دوغري. فونكسيون بولينوميال دو بروميير دوغري اللي تيتكتب على الشكل ا اكس زائد بي تنعرفوا كيفاش تنحدوا لو سين ديالها. وانا راه خصني نعرف لو سين ديال هاد البينوم يعني ديال هاد البولينوم هادي. علاش؟ باش نعرف اف بريم يعني نعرف لا فونكسيون اف. لما تنحدد لو سين ديال اف بريم تنعرف لا مونوتوني ديال اف، يعني كيف دايره لي فارياسيون ديالها فين واش كرواسونت ولا ديكرواسونت ولا تتغير في لا مونوتوني ديالها. دونك شنو غندير هنا؟ بولينوم دو بروميير دوغري عندنا قاعده كيفاش تنحددوا لي سين. هنا ديريكتومون الا كانت الريزولتا هنا عندنا شي بولينوم ولا اف بريم مثلا الاشاره لو سين ديالها هي لو سين ديال هاد البولينوم، كنمشي ديريكتومون عرفت اف بريم فين تنعدم كنمشي ندير طابلو دو فارياسيون ديريكتومون. شنو غندير في هاد طابلو دو فارياسيون؟ كندير اكس اف بريم دو اكس اي ابخي اف دو اكس. هنا ديما الدومين دو ديفيسيون حنا اقترحنا الدومين دو ديفيسيون هنا نسيبوزون هو ار يعني موان انفيني بلس انفيني. هنا شنو تندير؟ كنشوف اف بريم فينا بلاصه انعدمت في 2 كنجي نكتب هنا 2. فوالا اف بريم شنو اف بريم دو اكس كتساوي لي هاد بولينوميال دو بروميير دوغري اللي هي كتكتب على هاد الشكل. باش نحددو لو سين ديال هاد البولينوم هادي اف بريم دو اكس راه هي التعبير نفترضو راه بحال هو اللي عندنا مكتوب هنا. داكوغ، هنا بقينا كينعدم في 2. هنا في هاد البلاصه كندير ديما لو سين ديال هو هذاك الكويفيسيون مضروب في اكس. هنا راه هو موان 3 كي داير موان 3 نيجاتيف، دونك غندير هنايا موان والجهه الاخرى على يسار 2 فين تتنعدم فين تينعدم هاد ليكسبرسيون كنديرو العكس. دونك كتكون عندنا بلس وبالتالي لا فونكسيون كتولي كرواسون ديكرواسون، تتكون عندنا بلس سام طالع موان سام هابط. هنا شنو تنمشي ندير؟ تنمشي نحسب ليماج ديال 2 يعني اف اللي تنحسبهم نوضعها هنايا. وهنا شنو تنمشي ندير؟ كنمشي نحسب الليميت ديال اف دي اكس كان اكس تنفير موان لانفيني، وهداك الشيء اللي لقيت تنوضعو هنايا. وهنا عاوتاني في هاد البلاصه شنو تندير؟ الليميت ديال اف دي اكس عند بلس انفيني وهداك الشيء لقيت. اي اون بليس حنا ملي تيطلبوا مني طابلو دو فارياسيون هاد لي ليميت بحال هاد لي ليميت عند موان انفيني وعند بلس ان كتكون ديجا حسبتيهم في الاسئله قبل ما يطلبوا منك طابلو دو فارياسيون. داكوغ، لانه شاك اكزرسيس في ليتيود فونكسيون كيبداو بلي ليميت هما الاولين لانه غنحتاجوهم في الطابلو دو فارياسيون تيسبقوهم لينا في لي بروميير كيسيون. فوالا، دونك تيكون عندنا طابلو دو فارياسيون ديالها بهذا الشكل هذا. داكوغ، تري بيان. ناخذ اكزومبل اخر، اكزومبل 2.
افترضوا مثلا عندي واحد الفونكسيون كيلك سوا اكس ابارتيان مثلا ار بلس، ولا مثلا ناخدو عاوتاني ار، وعندي اف بريم دو اكس لقيتها مثلا هي اكس او كاري موان اكس. درت لا ديريفي ولقيت هاد الريزولتا هادي. دو ميم فاصون باغي انا الطابلو دو فارياسيون ديال اف، خمسين نمشي نشوف اف بريم فين تتانولا. ها هي اف بريم دو اكس غنديرها كتساوي زيرو ايكيفالون كو اكس او كاري موان اكس ايكال زيرو. نحل هاد المعادلة. باغ نقدرو نديرو دلتا، هنايا لا داعي لدلتا، هنا نديرو غير الفاكتوريزاسيون تري سامبل. هنا بحال عندنا واحد اكس دونك غتولي عندنا الريزولتا بحالك. يا بخي ولا عندي برودوي كيساوي زيرو، صافي دير premier facteur x égale à 0 ou deuxième facteur x moins 1 égale à 0. هادشي تتعرفو x égale à 0 و ناقص واحد الجهة الأخرى x égale à 1. دونك فين لقينا هاد f بريم تتانولا؟ في الزيرو و واحد كتنعدم في الصفر وفي واحد. مزيان. هاد الفونكسيون اللي كاينه هنا او بيان هاد الاكسبرسيون هادي راه سي واحد البولينوم دو دوزيام دوغري. البولينوم دو دوزيام دوغري اللي بصفه عامه تيتكتب على هاد الشكل ا اكس او كاري زائد بي اكس زائد سي، تنعرفو نحدو لو سين ديالو. هادشي شفنا ميم في الطرون كومان. كيفاش تنعرف لو سين ديال هاد البولينوم؟ يعني هادي راه تتكتب على هاد الشكل، هنا ا راه هي واحد، بي راه هي ناقص واحد، و سي مكايناش، بحال سي عندنا كتساوي زيرو. هنا ديريكتومون tu passes à tracer ou bien adresser tableau de variation. يعني تنعرفوا لو سين ديال هاد النوع ديال لي بولينوم. كندير اكس، هنا اف بريم دو اكس، هنا اف دو اكس. دومين دو ديفينيسيون قلنا راه هو ار موان انفي بلس انفيني. اف بريم دو اكس لقينا كيتنعدم في زيرو واحد، نكتبو بالترتيب زيرو واحد، الصغير على اليسار الكبير على اليمين. مزيان. وكندير هنا زيرو، صافي دير ان اف بريم كيتنعدم في زيرو واحد. تخي بيان. هاد النوع ديال لي بولينوم دو دوزيام دوغري ملي تنوضعوهم في الطابلو د سين و تنبغيو نحدو لو سين ديال هاد البولينوم، كنمشي نشوف هاد البولينوم فين انعدمت. لقيناها انعدمت في زيرو واحد. هنا على الاكستيريور ديال هاد لي سوليسيون، يعني هنا وهنا، ديما تنديرو لو سين ديال لو سين ديال هاد العدد اللي كاين هنا. انا شحال هنا راه واحد، دونك غتكون هنا بلوس وهنا بلوس وهنا العكس موان. اي دونك الدالة غادي تكون هنا بلوس، دونك سا يكون طالع، موان سا مهبط، بلوس سا طالع. يعني الفونكسيون كرواسون ديكرواسون كرواسون. هنا كنمشي نحسب لا ليميت، كنوضع الليميت ديال اف اكس كون اكس تنفير موان اف تي، تكون ديجا حسبتيها. توضع الا ما حسبتيهاش خاصك تحسبها. هنايا نحسب اف ديال زيرو شحال تساوي نكتبها هنايا. هنا نحسب اف ديال واحد شحال تساوي نكتبها هنا. وهنا نحسب الليميت ديال اف اكس كون اكس تنفير بلوس انفيني ونكتبها هنا. الا كنت حاسبها راه تنوضع ديريكتومون. فوالا ها هو الطابلو دو فارياسيون، ما لقيتش فيه مشكل. داكوغ. ناخدو شي اكزومبل اخر. فوالا. ناخدو اكزومبل اخر. نفترضو مثلا عندي هنايا اكزومبل 3. دونك نفترضو عندنا الدومين دو ديفينيسيون هاد المرة هو هاد الانترفال ار بلس باستثناء دو. داكوغ. و لا فونكسيون درنا ليها لا ديريفي، لقينا هاك باغ اكزومبل 3 اكس موان 1 وهنا عندي اكس موان 2 au carré. فوالا نقدر ندير هنا قاع راسين اكس. فوالا ولا صافي. فوالا افترضو عندي هاد ليكريتور هادي. مشيت درت اف مشتقة لا ديريفي، لقيت حصلت على هاد الريزولتا هادي. داكوغ. وطلب مني نحدد بعد طابلو دو فارياسيون دو اف. شوف معايا الله يعطيك. هنايا ملي تنجي نشوف لا فونكسيون هي ديفينيسيون ار بلس بريفي دو دو، ياك؟ فوالا. اول حاجه تنمشي ندير هو اف بريم دو اكس، نشوفو فين تنعدم. غنجي ندير ايكيفالون كو راسين اكس موان زا على اكس موان دو او كاري ايكال زيرو.
تكون عندي فراكسيون كتساوي زيرو تناخد غير النيميراتور نديرو كيساوي زيرو ايكيفالون كو راسين اكس موان زان ايكال زيرو ايكيفالون كو راسين اكس نحاولو موان زان جي على تولي واحد من بعد نرفعو كلشي او كاري هادي اللي رفعناها او كاري تولي اكس وهادي رفعناها او كاري تولي واحد الوغ اكس ايكال ان داكوغ تري بيان دابا عرفت اف بريم فين تتسالولا في ان من بعد تنشوف وهادي ديما نصيحة ليكم نرد عليكم عندنا فراكسيون كنشوف واش ممكن نعرف لو سين ديال النيميراتور ديال دومين الا كانت لو سين باينه سورتو الا كانت بوزيتيف هادشي تيسهل علينا عوض مثلا نمشي نشوف لو سين ديال النيميراتور ديال تنولي نشوف غير لو سين اما ديال النيميراتور ولا ديال الدينوميراتور بحال هنا الدينوميراتور الي بوزيتيف علاش لانه هنا عندنا او كاري ليكسبوزون بير مادام هذا بوزيتيف الا كان هذا نيجاتيف على بوزيتيف حتى هذا غادي يكون نيجاتيف وإلا كان هذا بوزيتيف على بوزيتيف حتى هذا غادي يكون بوزيتيف بمعنى انه بويسكو هذا بوزيتيف لو سين ديال اف بريم غادي تكون هي لو سين ديال هاد ليكسبرسيون هادي تيبقى كيفاش تنحدو لو سين ديال واحد ليكسبرسيون فيها الغاسين هنا هادي الا بغينا نحدو لو سين ديالها وكاين الغاسين على اكس غنولي خصني ندير لونكادرومون لا بليبار ديال لي زيليف تيلقاو فيها مشكل انا ننصحكم هنايا عندي مشكل في هاد الغاسين نحاول هاد الغاسين نحيدو باش نحيد هاد الغاسين غنفكر في الكونجوغي هنا راه كون كانت عندنا زائد الامور راه محسوبه كون كان زايد يولي عندنا هاد بوزيتيف بلس بوزيتيف راه بوزيتيف يكون هذا بوزيتيف ندير هذا اكبر من زد و اف بريم تكون بوزيتيف وبالتالي يكون عندنا سان طالع دونك طابلو دو فارياسيون في هذيك الحاله راه يكون سالب مي عندي هنا موان اذا هنا هادي تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف مادام عندي سوستراكسيون دونك في هاد الحاله ايوا ندير انا التعطيل نحاول نتخلص من هاد الغاسين شنو نجي نكتب اي اونا عندي اف بريم دو اكس نو تساوي غاسين اكس موان 1 سور اكس موان 2 او كاري هاد الغاسين نحاول باش نتخلص منه نقدر نضرب في الكونجوغي ديال هذا الفوق والتحت يعني المرافق شنو الكونجوغي ديال هذا هو غاسين اكس بلس 1 دونك الا ضربت في المرافق ديال هذا تولي عندي ديريكتومون غاسين اكس او كاري موان 1 او كاري والتحت عندي اكس موان 2 2 او كاري في الكونجوغي اللي هو غاسين اكس بلس 1 هنا تولي عندي اكس موان 2 او كاري فاكتور غاسين اكس بلس 1 وفوق تولي عندي اكس موان 1 دابا شنو اللي تيبان عندي هنايا الدينوميناتور الي بوزيتيف علاش لانه هادي بوزيتيف لانه عندي لو كاري هنايا وهذا بوزيتيف بي بوزيتيف هذا بوزيتيف وبالتالي لو سين ديال اف بريم غادي تكون هي لو سين ديال هاد البولينوم هادي بولينوم دو بروميير دوغري تنعرفو نحدو ليه لو سين عندنا قاعده خاصه بها دونك عوض انني نتعامل مع هاد الفراكسيون سي ميو نتعامل مع هادي احسن هذا باين بوزيتيف ولو سين ديال اف بريم تكون هي لو سين ديال هاد البولينوم اما هنا لو سين ديال اف بريم هي لو سين ديال غاسين اكس موان 1 كاين اللي ما تعرفش يتعامل مع هادي انا ننصحكم ديروا هاد الباساج هذا تضربوا في الكونجوغي باش توصلوا لهاد الريزولتا دونك شنو تنجي نكتب هنايا اي بويسكو quel que soit x appartient comme dans la domaine de définition اللي هو r plus prévu de 2 شنو عندنا x moins 2 au carré راه كبر من زيرو داكوغ ولا نقدر نجي نكتب هادشي كامل كبر من زيرو لانه واضح هادشي كامل فوا غاسين اكس بلس 1 دونك هادشي كامل كبر من زيرو كار هادي راه بوزيتيف وهادي بوزيتيف ممكن تزيدها كار هادي صفر الوغ لو سين de f prime de x est le signe ديال هاد النيميراتور اللي هو x moins 1 ابخي شنو غادي ندير هنايا دابا نمشي ديريكتومون ندير طابلو فارياسيون لو سين ديال اف بريم راه هي لو سين ديال هذا ها اكس ها اف بريم دو اكس ها اف دو اكس هنايا الدومين دو ديفيسيون خدينا الدومين دو ديفيسيون هو ار بلس محرومه من جوج يعني من زيرو حتى لبلس انفينيوم ما كاينش جوج غنحيدوه بهاد الطريقه دو بار كنديروها صافي دير لا فونكسيون ما معرفهاش جوج ني با ديفيني اون دو داكوغ يعني الدومين دو ديفينيسيون في ار بلس كلها يعني زيرو بلس انفيني بريفي دو ما كاينش باش نقول دو ما كاينش كنديرو هاد دو بار هاك واحد جوج خطوط متوازيين تري بيان اف بريم فين لقينا كتنعدم ديجا في الاول حددت لقيتها كتنعدم في واحد كنشوف واحد فين غادي يجي واش يكون هنا ولا هنا واحد راه صغر من جوج دونك غيكون هنا كنجي ندير هاك
تخي بيان. من بعد تنشوف في هاد الريزلت اللي وصلت ليه شنو قلت هنا. قلت انه لو سين ديال اف بريم دو اكس راه لو سين ديال اف بريم دو اكس راه هي لو سين ديال اكس ناقص واحد. اكس ناقص واحد راه هي كتنعدم في واحد. الا درتي اكس ناقص واحد كتساوي زيرو غتلقى اكس كتنعدم في واحد. وبالتالي هنا باش نحدد الاشاره ديال اف بريم يكفي نحدد غير الاشاره ديال هادي. تخيلوا هاد اكس ناقص واحد هي اللي مكتوبه هنايا. هنا على يمين بلاصه فين تتنعدم فيها اكس ناقص واحد كنديرو لو سين دو ا. هنا ا راه بوزيتيف، حنا راه بحال عندنا واحد اكس، اذا هنا تكون بليس هنا بليس. على اليمين ديال واحد بوزيتيف وعلى اليسار يكون العكس تكون موان. دونك الفونكسيون في هاد الحاله كتكون ديكرواسونت كرواسونت كرواسونت. نتا تكون بوزيتيف سام طالع. هنا غنمشي نحسب ليماج ديال واحد نكتبها هنايا. هنا ليماج ديال صفر. هنا غنحسب ليميت. نقدر نحسب ليماج ديال دو لان لا فونكسيون معرفاش في دو. غنحسب الليميت ديال اف اكس كون اكس تنفيغ دو على يسار اثنان، يعني كون اكس تنفيغ دو موان. وهنا عاوتاني الليميت ديال اف اكس كون اكس تنفيغ دو بلوس، يعني على يمين اثنان. وهنا بطبيعة الحال الليميت ديال اف اكس كون اكس تنفيغ بلوس انفيني. هاد لي ليميت تكون ديجا خرجتيهم في في لي بروميير كيسيون اللي تتعطاو في الدوام. دونك جو ريبيت، هنا اف دو زيرو، هنا اف دو ان، هنا ليميت كون اكس تنفيغ دو بلوس، هنا اكس تنفيغ دو موان، وهنا ليميت ديال اف اكس كون اكس تنفيغ بلوس انفيني. سو كي امبورط هما لي سين ديال اف بريم كيفاش تنحدو والجدول كيفاش نديرو مزيان. داكوغ تري بيان. الجدول راه تيساعدنا سورتو في الكونستركسيون ديال لا كورب. دونك الا ما بقاش نجدو مزيان لا كورب ما غاديش نقادو. فوالا. دونك شنو بقى لينا عاوتاني؟ نشوفو شي حالة أخرى أو بيان شي إكزومبل آخر. فوالا. غادي نفترض باغ إكزومبل عندنا كيل كو سوا إكس أبارتيان ار إطوال. عندي مثلا اف بريم دو إكس خرجت ليا مثلا دايرة هاكا موان إكس أو كاري موان تخوا، وعندي هنايا 5 إكس أو كاري. أنا ملي تنشوف بحال هكايا وطالبني الطابلو دو فارياسيون دو اف. هنا راه باينة اف بريم دو إكس باينة نيجاتيف. علاش؟ لأن نقدر نجي نكتب هنا أون اف بريم دو إكس إيكال موان إكس أو كاري موان تخوا 5 إكس. والفوق إلا عملنا بهاد الموان تولي هاك إكس أو كاري بلوس تخوا سور 5 إكس أو كاري. هادي راه بوزيتيف وهادي بوزيتيف مسبوقة موان نيجاتيف، يولي عندي نيجاتيف على بوزيتيف، دونك هادشي كامل صار زيرو. إذا هنا في هاد الحالة طابلو دو فارياسيون اف بريم ما تكونش تتنعدم لأن اف بريم انفيريور ستريكتومون زيرو. داكوغ. في هاد الحالة جو باس ديريكتومون طابلو دو فارياسيون. شنو تندير فيه؟ ها اكس، ها اف بريم دو اكس، هنا اف دو اكس. هنايا كندير الدومين دو ديفينيسيون شنو هو؟ ار اطوال، يعني من موان ار اطوال راه هي ار بريفي دو زيرو ما فيها زيرو بلوس انفيني. مادام ما فيها زيرو كنديرو دو بار على زيرو. هنا شنو لقيت اف بريم؟ لقيتها نيجاتيف، بمعنى هنا موان هنا موان، صافي غيكون عندي هاد الشكل هذا. وهنا بطبيعة الحال تحسب الليميت ديال اف اكس عند موان انفيني. الليميت ديال اف اكس كون اكس تنفيغ زيرو موان. هنا الليميت ديال اف اكس كون اكس تنفيغ زيرو بلوس يعني ادروات. والليميت هنا ديال اف اكس كون اكس تنفيغ بلوس انفيني. تنوضع هادشي هنا صافي وساليت. داكوغ تري بيان. فوالا. دونك تقريبا راه هادوما الحالات تقريبا اللي تيكونوا. فوالا. دونك فوالا نزيد واحد الحالة أخرى. ممكن مثلا تجينا عندي كيلكو سوا إكس أبارتيان ار، نلقى اف بريم دو إكس كتساوي مثلا 5 فاكتور إكس موان مثلا موان زان فاكتور إكس أو كاري بلوس 7. أنا حسبت لا ديريفي لقيتها على هاد الشكل هذا. إذا أنا باش نحدد طابلو دو فارياسيون دو اف، طابلو دو فارياسيون دو اف شنو خصني ندير؟ أول حاجة نمشي نشوف بدا اف بريم دو إكس فين تتنعدم. غادي نجي ندير هادشي كامل كيساوي زيرو. 5 فاكتور إكس موان زان فاكتور إكس أو كاري بلوس 7 إيكال زيرو. عندي 3 فاكتور إيكال زيرو، دونك واحد فيما يكون تيساوي زيرو. إما هادي كتساوي زيرو، واش ممكن 5 تساوي زيرو؟ ما يمكنش.
بقات لي هاد الحالة هادي إكس موان زان كتساوي زيرو، و هادي تاهي ممكن تساوي زيرو، أما سانك راه إلي تخي كلير راه متساوي زيرو. هنايا إكس موان زان كتساوي زيرو، صافي إكس إيكال أن و إكس أو كاري إيكال موان سات. هاد ليكواسيون ما عندها سوليسيون، علاش؟ لأن هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف، ميمكنش بوزيتيف يساوي نيجاتيف، دونك هادي راه امبوسيبل، ما عندها سوليسيون. داكوغ، بقات ليا غير هادي، دونك اف بريم دو اكس راه كتسانيولا في واحد. تخي بيان. من بعد شنو تندير؟ اف بريم كنتاكد هنا عندي 3 فاكتور، نشوف هنايا واش كاين دي فاكتور اللي انا عارف لو سين ديالهم، غير باش نختصر الاشاره لو سين ديال اف بريم غير في واحد الجزء. عوض ناخذ هاد 3 فاكتور ناخذ غير شي فاكتور، ولا يعني نقلص عوض ناخذ التعبير كامل ناخذ غير واحد الجزء. 5 عارف انا بوزيتيف، وحتى هادي بوزيتيف، لانه هذا بوزيتيف اكس او كاري توجور بوزيتيف، لا زدتي سات هذا يبقى بوزيتيف، اذا هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف، وبالتالي غادي تكون لو سين ديال اف بريم هي لو سين ديال هاد ليكسبرسيون هادي. الا كانت هادي بوزيتيف الا ضربتي في هاد بوزيتيف في هاد بوزيتيف غتبقى هادي حتى هي بوزيتيف، وإلا كان هذا نيجاتيف ونضربو في هاد البوزيتيف وهاد البوزيتيف غيخرج هادشي نيجاتيف، اذا هادي حتى هي تكون نيجاتيف، وبالتالي لو سين ديال اف بريم راه هي لو سين ديال اكس ناقص واحد. دونك شنو تنجي نكتب هنايا؟ اون كيلكو سوا اكس ابارتيان ار، هادي راه معروفه اكس او كاري بلس 7 راه ستريكتومون سوبيريور ا زيرو، دونك il est positif. Alors 5 راه il est très clair، 5 راه positif. Alors شنو نقول؟ alors f prime ou bien alors le signe de f prime de x et le signe de quoi? Le signe de l'expression, le signe de x ناقص واحد. دابا ملي حددت لو سين ديال اف بريم اختصرتها غير في هذا الجزء هذا، غنمشي جو باس ديريكتومون طابلو دو فارياسيون. ها اكس، ها اف بريم دو اكس، ها اف دو اكس. هنا كنديرو الدومين دو ديفيسيون، هنا عطيت مثلا هو ار موان انفيني بلس انفيني. هنا اف بريم دو اكس فين تنعدم؟ لقينا كتنعدم في واحد. دابا خصني نحدد لو سين ديال اف بريم. انا قلت في واحد الملاحظه هنايا انه لو سين ديال اف بريم، وهاد الملاحظه خصني ديما نردو ليها البال. الا عندي واحد التعبير نشوف واش يمكن لي نختصر لو سين ديال داك التعبير غير في واحد الجزء. لو سين ديال اف بريم دو اكس اي لو سين ديال اكس ناقص واحد. الاشاره ديال هاد اف بريم هي الاشاره ديال لو سين ديال اكس ناقص واحد. دونك تخيل بحال عندي هنا مكتوبه اكس ناقص واحد، هنا كندير لو سين ديال انا راه بوزيتيف دونك غتكون هنا بلس وهنا موان، دونك غتكون لا فونكسيون في هاد الحاله اللي ديكرواسون، لان عندي ناقص كنديرو سام هابط وزايد تندير سام طالع، دونك هنا اللي ديكرواسون هنا كرواسون. هنا كنمشي ديريكتومون نحسب ليماج ديال واحد اف لواحد، هذاك الشيء اللي خرج لي تنكتبو هنا. هنا الليميت ديال اف ليكس عند موان انفيني، وهنا الليميت ديال اكس عند صافي، الامور لا يسهل. الوغ شيرز إليف، نتمنى نكون انني فدتكم فيما يخص لا فونكسيون ديريفي، سورتو التلاميذ اللي ما قراوش العام اللي فات هاد الدرس مزيان، سورتو انه جا في واحد الظروف اللي هي ديال الكونفينمون كلكم تعرفوها، انه التلاميذ ما بقاو يقراوش الامور كما ينبغي. Donc voilà chers élèves, merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois dans d'autres vidéos, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.